عشت في أيامي الماضية وأنا أتخبط في دهاليز بدت وكأنها لا متناهية في عمقها، لكنني لم أفقد الأمل ونضلت للخروج منها. أظن أنني قد نجحت أخيرا، وآن الأوان لوضع الحلول الصحيحة لهذه المعادلة. إنه الأمل والانتقام. يتعاملوا معاك حسب الفصيلة متاع دمك، كان من صنف ال négatif تكثر الخفافش من حولك. وانا وخيك عايش بتسعة فاصل دم مع ناس كده السكري ما تخليش جروح تلتئم. كل واحد فينا في حياته يعاني، في ناس مش ناوية تكنك، الناس اللي تحرف افعالتك ونسيبها مخاخ الجن. لازمك تدخل مع القطيع، تهبط راسك تاكل تبن، ما بقى كان الحياة والموت في دين اللي في القانون يسن. اختبار الحياة الدنيا في تونس اصعب examen، تحب تحكي الحق اخطر نوتة ما يطيحهاش الشازام. لنا مصيرك وحياتك في جرة قلم مرهونة، بلاد ورشة متاع كبسك ليمونات متروفة على بولونة. اسألهم وين يحبوا يهزونا، الشنقة مع جماعة خلاعة، نعرفكم في المضرة في ساعة ما تهزوا السماعة. ما تمنوش بالاستماع خاطر للغربان سماعة، تتبع طوق الاصل من قبل ما يخترعوا آلة الطباعة. لنا ما تحن عليك كان امك، ما يحس بيك كان بوك، ما تبكي عليك كان اختك، يضرب عليك كان خوك. رصيدك فارغ تتكنتر كانوا معبين فوق، هزت حينتا وتتكرم قول كلمة حق يشيلوك. دي حتى من domaine الراب في تونس مشيناي، دي يسمع اغنياتهم دي يدخل اعمل عني، زيد عليهم public بهم مأبون الاذنين. domaine لازمو فتح صدمة كيما غزوة حنين. يا تمشي للقهوة تحس روحك راكش في شعبة، اش مخبي لنا يا système مش عندك فك الجعبة. حياتنا كي كورتنا كل جمعة يغيب الفرع على اللعبة، غلبتوا على اهل الكوفة في النفاق حلها كان الغربة. صكي على كتفي ونطلفح في بلاد الروم، ولا طعنا من باني وطني بخنجر مسموم. بلاد معبية شياطين مخلوقة من نار السموم، لهم ريح صرصر تنفض 7 ليالي 8 ايام خصوم. يا مش المشكل انك تغلط، المصيبة كي تتنادى، واذا تلوج على السعادة توضى وفرش سجادة. مرض الروح دواه سلات مش السبيطارات والعيادة، حتى تموت يبقى ذنبك في رقبة اصحاب السيادة. وخرج من ثوب المواطن والبس ثوب عبد الله، تو تحس بالعزة وتحقر قوانين بو برطلة. ثقف روحك علم ولادك منين جات المذلة، من ام الكتاب مش من الجرايد والمجلة. علم بنتك باللي الذبان راهو ما يدور كان عنه فاية، والحمل العريان يخلي ذكورة تجري وراها حفاية. كان تحب تسمع راب اختار لي يغنيلك بدون خفاية، حب عايش كريم راهو مربوط بتطبيق حد الكفاية. انا مواطن اكره الانفراد بالراي، كل مدرب لي شجع les jeunes ويطرد les racailles. تونس بلادنا الكل والكلنا عنا فيها باي، مش واحد بركة يحكم والباقي في رانكو باي. راب المايسترو لا يتبدل لا يقلب فيستا، نعرف روحي محندر واسمي محطوط فك الليستا. ما اللي ما تعرفوش وليت عايش لا قلب ولا كبده، من نهار اللي بيديا غمضت عينين الوالده. انا ما تخوفنيش لحنوشه، رابي ما يوكلش خبز خليتهولك شد عليه الصف الكوشه. كسبتي كان شركه في الرقبه حتفاها مودي في كرتوشه، يني فراسي ندخل مع المارس الفتروشة. ياو مايسترو ماكس تين تين fucking ماكس 2025. عشتك بيا يا تلقاني يا في حومة السوق يا في حي الفل مورج 5 5 اكس ماستر برودكشن اكشن.